طلع شايف المزارع طلع ضد البصل. شوف راس البصل كده. الله. طلع. ايوه شلونكم؟ والله يا رجل انا اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا طاهرا عدد خلقك وزنة عرشك، حمدا يليق بمقامك وعظيم سلطانك. ولا كمان انا برا هذا. المهم في شاحن عندهم، في كهرباء، شواحن مو شاحن، في نت، بي نت في ان شاء الله. شو انتم مصلحين الثلاجة؟ ايه شو شغال، حطيت مي والنص وحسبت حساب. الله حياك الله حياك. شايف؟ هاي الارجيلة شغالة يعني. 24 ساعة شغالة. هذا على الطاقة الشمسية شايف؟